السلام عليكم، هايدا immobilier عبد الواحد. L'appartement 115 mètres carrés sans escalier، هادي عندهم escalier privatif. عندهم واحد الميزة زوينة غادي نقولها في الآخر. 115 mètres carrés، الكوزينة هي هادي. السلام عليكم، داير بخير. هي هادي الكوزينة ديالها، غتكون équipée. عندك هنا واحد L، appartement spacieuse، كبيرة زوينة بزاف. Trois chambres، ياك؟ ها الأول، كاع les chambres كبار. Salle de bain ها هو واحد. هنايا chambre à coucher، placard غيكون مغلف، يعني موديل ديال 2025 2026، c'est-à-dire البلاكارات كاملين تيكونو مغلفين. هنا كاين salle de bain ديال بيت نعاس، وعندو بالكون، عندك بالكون في بيت نعاس، ياك؟ L'appartement عندها القبلة، المراح ديالها زوين، ها هو. Bon، هنا troisième chambre هي هادي كبيرة. الصراحة الحياة هي ديال الدكالة واعرة الصراحة، هذا هو اللي كاين. الله يعاون معلم. سيدي الصباغ ديالنا هو هذا. داك الصالون trois chambres. الميزة اللي قلت لكم في الأول عرفتي شنو هي؟ عندك trois salles de bain. ها salle de bain الأول شتي هو اللي في الدخلة، c'est-à-dire عندنا salle de bain ديال جوج salles de bain ديال الدار و salle de bain ديال بيت نعاس. دار بحال هكا من دروج تبان، escalier privatif، والثمن زوين بزاف، الثمن زوين بزاف، يعني غتعيطو ان شاء الله وغادي الثمن مزيان بزاف بالمقارنة مع اللي كاين في السوق. نعم خويا، السلام. شي اللي كاين، مرحبا بك.